كوكو بنات، مهم حزر الفزار فين انا انا قدام اكسيون. المهم جيت البنات باش نرد هذاك الميزان، قلتوا لي كلكم راه خايب وانا قلت لكم خديتو عيط ما عنديش الحجر، انا ديجا عندي البالونس في الدار وغادي نشوف لكن شي حاجه جديده، فبقاو معايا. هادشي قبل من هادشي، الا كانت هذه اول مره اشتركي وفعلي الجرس باش توصلي بالجديد، وكذلك ديروا لايك قبل ما تشوفوا لا فيديو ديال اليوم. اول حاجه البنات، هادو دائما كنت كنجيو ما كنصورهمش لكم كنسى. هادو اليوم لقيت لا ريفاج، اما كنلقى غير واحد ولا جوج، كاينين في الزرق الزوين ستيل ديالهم. هاد الكيسان هادو طوندونس وتقالين، كاينه في هاد الزرق وكاينه في هاد لوغوز هذا، كاينه نورمالمون في الخضيره هكا. الثمن ديالو 98 سنتيم داير. وهاد لي ريسيبسيون ليموناد هادو دائما كيجيبوهم كبارين هكا وفيهم لو روبيني، دايرين 3 اورو و99. وعمرو هاد الستوك ديال هاد القراعي هادو اللي دايرين 1 اورو 52. بالنسبه للكيسانه البنات عندهم هاد الموديل هذا 1 اورو و36، هذا ثقيل. كاينه هذا 88 سنتيم، كاينه هذا حتى هو 88 سنتيم، وكاينه هذا 99. هادو هما الاخرين اللي جابوهم. كاينين هادو كيعجبوني، فيهم مكتوبه تي، وكاينين اللي سامبل 99 سنتيم وهادو 89. كاينه هاد الشكل هذا حتى هو، وكاينه هادو اللي شويه صغارين 99 سنتيم، وكاينه هادو 85. وهاد الصغيورين هادو اللي مشرطين ب57. كاينه هادو دوبل باغوا 1 اورو 99 هكا، وهادو اللي عندهم اليد 2 اورو 52، فيهم غير وحده. هادو ديال التي تورك 1 اورو 82. وكاينين هادو اللي خرجوا هذه مده ب 1 اورو 92، فيها جوج عندهم اليدين، حتى هادو زوينين، هادو عجبوني. زاريفاج ديال هاد لي بو ديال الزيتون اللي دايرين 2 اورو 66، راني ديجا وريتهم لكم. وكاينه هاد الكوليكسيون ديال الفيسيل في اللون الكحل اللي ما غالياش، 70 سنتيم طبسيل 70 سنتيم، صراحه زوينين. ديال الاكسيون اللي كيكونوا دائما هنا راه معمرينهم. هذاك الصغير ب 1 اورو و99، الاخر ب 3 اورو 49. وكاينين هادو اللي كاري كيجيو زوينين في البريزونطاسيون. كاينين هادو لي طاس ديالهم، وكاين هذا الستيل هذا اللي مزوق هكا شويه قديم. بالنسبه للكاميلات كاينه هذه ب 29 اورو و95، فيها دوك فيها يمكن المقله وجميله. المهم سي ان سيت فيه 6 ديال لي بياس. وهادو هما اللي قلت لكم غادي ناخذ ان شاء الله الا كنتو جربتوهم ب 32 اورو 95، فيها 3. هادو لقيتهم محطوطين هنايا هكا ديال الرونجمون، فيهم 3 باك، فيه 3. هادو غير لقيتهم هنايا. هاد القطاعات كانوا جابوهم واحد الفتره ب 1 اورو 99. كاينين فيهم الاشكال ديال الزاج هكا مكتوبه فيهم فريش فود. بالنسبه لهادو ديال الزيت جابوهم حتى في اللون الاسود، كنت وريتهم لكم في البيض، دابا حطوهم في الاسود. وكاينين هادو راه تكونوا كتعرفوهم، هادو دائما كيكونوا 2 اورو 99، وهذه 3 اورو و12. الغولو هذا البابي هذا زوين عند اكسون، سوبر ابسوربون، زوين بزاف. اسويتو 1 اورو 78. طيب غادي ناخذ وحده، هذا زوين بزاف. البنات اللي كيديروا اعياد الميلاد اولا هكا كيكون عندهم دي زانفيتي، راه كاينين هادو اللي كنديروا فيهم هكا لي فروي لي باتوني، هادو اللي كنخلطوا بهم بلوتو. وهادو باش كنديروا لي بروشيت كيديروا 45 سنتيم. وهنا عندكم لو شوا لي فورشيت اي تو ديال بلاستيك 45 سنتيم. هنايا عاوتاني سيت دو كوفير اون بوا، ماشي هما هادو ها هما ديال الخشب. وكاينين هادو كيجيو زوينين اميزغول، كيجيو زوينين في البريزونطاسيون، كديروا هكا فيهم دي سالاد دي تروك سالي، كيجيو زوينين. يعني عندكم لو شوا. هنايا لي باي الوليدات الصغار جوتابل. جابوا لاسبيراتور كيدير 49 اورو و95. ما عمري ما شفت انا لاسبيراتور ديالهم، هذه اول مره.
بلاصه لي اوس دو كويت كيعجبني هذا الموديل، ولكن كاينه غير ديال البلاصه. هذا داير 11 اورو و49. وريكم كيفاش داير زوين. بالنسبه لآلة الشعر كاينه هذه ديال ال 11 اورو 95، وكاينه هاد السشوار هذا ب 5 اورو 95. كاينه هاد المشطه ب 9 اورو 98، وكاينه السيشاج اللي كيدير 9 اورو 79. كاينه هذه زيت الزيتون عاد شفتها 1 اورو 99، واللي حداها زيتون، والاخرى مطيشه سيشي ولا طابوناد والايولي. هذيك الكريمات ديال الثومه راها معروفه، هادو ما عمرني ما شفتهم. هادو الناس ديال اكسيون كدير 1 اورو 79. شي بنت قالت لي راه ما فيهاش الكحول، واش نتوما جربتوها؟ سولاتني على الزيوت ديال اكسيون. كاين هذا ديال اللوز، وكاين عندهم ديال الخروع الكاستور اويل. هذا ديال الحمام، الزيت ديال كدوشو به يعني كديروه في الحمام. وهذا حتى هو للعنايه بالبشره. هادوما اللي لقيت دابا. الفوطات هادو في الغيون ديال الحمام دايرين 7 اورو 95، فيهم شنيشنات. المهم بانت لي غير في الغوز بحال هكا. الفوطات ديال اكسيون خرجت لي الكاليتي ديالهم الصراحه زوينه. البيكربونات الصودا عند اكسيون هي هذه، دايرينها في بواطه كدير 1 اورو و59. هاد النيطويون ديال الانوكس اللي كيدير 99 سنتيم. وهذا ديال الفيترو سيراميك، البنات اللي عندهم دوك لي بلاك ديال الفيترو سيراميك. وهذا هو اللي كنستعمل انا باش كنبريي الكازينيير ديالي. كاينه هذا ديال الميكرو اوند اللي ديجا نصحتكم به، هو اللي كنستعمل ديال الميكرو اوند او لا فيسيل، حتى الفران جو بونس ميكروويف فوغ اي ميكرو اوند داير 1 اورو 59، ماشي لا فيسيل. هذا هو اللي عندي البنات. جافيل عندهم كيديروا 1 اورو 29، هادو ديجا جربتهم. جابوا هذا الموديل هذا ب 9 اورو 95، والكبيره كاع بقات غير وحده بشي 17 اورو 95. ماعرفتش كيبانوا لكم ابيض وفي الكري. الصراحه زوينين هادو ديال الخشب، الكاليتي ديالهم واعره. كاينين هادو ديجا كانوا، وكاينين هادو 8 اورو 95، والصغيره ب 4 اورو 95. دي عندها جوج ديال لي بورت 9 اورو 98. الريفاج ديال هاد الساعات البنات كاينه في هاد الغوز جولد، هاد الدوغي، وكاينه في الابيض. الشكل ديالهم زوين ب 4 اورو و98، وهادي ب 5 اورو 95. المهم زوينين هادو. كاينه هاد البيكالا هادي، وهاد لي لونتيرن هادو كبارين ب 16 اورو 95. هكا عندهم الرجلين رقاق. وهادو اللي كيتحطوا صغارين 8 اورو 85. كاينه في الغوز وكاينه في الكري. كاين هاد الموديلات هادو ب 7 اورو 49، واللي حداها ب 6 اورو 65. هذا بحال الشومبر ديال شي دري صغير، ولا هادي تجي زوينه. كاين هادو لومب دو بيرو ب 6 اورو 49. كاين في الابيض وفي الكحل. دو لومب في الالوان في الكحل وفي الابيض ب 5 اورو 95. تقدروا ديروا لهم الراس اللي بغيتو. كاين هاد الشكل هذا، كاين هاد الشكل. المهم كاينه لو شوا اللي مربعين. ليفاج ديال هاد لي زاردواز هادو اللي كيتعلقوا، اللي تقدروا تكتبوا بهم في الطباشير. عندهم اليد ديال لاكور، دايرين 3 اورو و49. شنو لكم كيفاش كيجيو هكا. هو البنات 3 اورو 79 في الابيض في الغوز وفي الكحل. هاد لي لونطين اون بابي اللي دايرين 98 سنتيم بحال هكا. هاد لي شيز هادو ديال الخشب 2 اورو 79. هاد الشميعات ديال لاما في الكحل، وهادو اللي عجبني الشكل ديالهم ستيل تروبيكال، فيهم الريحه زوينه. وكاينين هادو 2 اورو و12، فيهم هكا الفلامون، فيهم ستيل تروبيكال حتى هما. الديكور هذا الشميعات 99 سنتيم. الشمعات الالوان في البيض ولا في الزرق. كاينين هادو 47 سنتيم. هاد الكبيره ب 2 اورو و89، وهادو 2 اورو 99.
جابوا هادو ب 99 سنتيم مسدودين هكا، واللي حداها بهذا الشكل هذا حتى هي زوينه في الغوص. هادو 99 سنتيم وهذه 99 سنتيم. كاينين هادو كلهم ستيل تروبيكال، فيهم اناناس فلامون. وهاد الصغيورين هادو 48 سنتيم 25 اورو 95. هاد الثلاجات هادو بوغ لي سورتي. هاد الستيل هذا كاين، هاد الستيل ديال اوس دو كوسان ب2 اورو 99 في الالوان رطيطبين بحال الموبرا داير. جو بونس كو سي الموبرا في الابيض في الكري بهذا الغوز هذا. وكاينين هادو اللي معروفين حتى هما رطبين ب2 اورو 49. جابوا هذا ديال الصيف، هاد الستيل الصفر، وهادو فيهم الاحمر فيهم لي باستيك. هادو دايرين 2 اورو 49. كاين هادو على حسب الذوق ديال الالوان ديالكم. الكادر هذا 1 اورو 89 بانتور مارتيم بوا كيتعلق بحال هكا. وي هاد لي كادر 2 اورو 49. البوم هادو ب2 اورو 99 زوينين. وكاين هاد الستيل هذا وكاين هاد الستيل هذا ب 3 اورو 99. هادو ب 1 اورو 99. جابوا هاد المشاطي ديال بغون 19 اورو 95. هاد واش زوينين. جيت لالدي بوغ فيغ 2 3 كورس، غادي نشوف لك كاين شي حاجه. ال ديال البنات كاينين هاد لي بواط ب 3 اورو 99. ديروا هكا فيهم لي فخوي ولا البقايا ديال الاكل. كاينين هاد لي باسواغ 6 اورو 99. كاين هادو ديال الكراتان 7 اورو 99 زوينين تقالين سيراميك. كاينين هاد المقالي ب 14 اورو 99. عندهم هنا لي كوفيركل ديال لي بوال ماشي بحال ديال اكسيون ب 4 اورو 99. الله تصدق زوينه. وهادو هما المقالي 14 اورو 99. كاين هاد لي سويمه داير لهم 5 اورو 99. وكاينه هادي طابي ديال لي بيبي ب 14 اورو 99. هادو نورمالمون راه ناقصين ليهم الثمن. اكستيريور اون طوال ب 5 اورو 99. وكاينه هاد لي غيدو ب 7 اورو 99. هادو ديال الحلوى 99 سنتيم. كاين فيهم الشكيلات. كاين هاد لي سيت ديال لي كوفير داير ليه 18 اورو 89 ثقيل. كاينين هادو الكوزينه ب 4 اورو 99 ديال لي باط. كاين بزاف الاشكال المغرف. كاين هاد لي طاس 4 اورو 99 بالبلاطو ديالهم. هاد لي كوبال هادو ديجا شفتهم دايرين 5 اورو 99. كاينين هادو ب 7 اورو 99. وكاينين هادو ديال الكيك هادو ب 7 اورو 99. هاد لي كوبال هادو ب 5 اورو 99 صغيورين حلوين. كاين هذا اللي كيطيبوا فيه البيض كيسلق البيض ب 9 اورو 99. ديال دو شيز جو بونس ما باليش الثمن 59 اورو 99. هاد لاغاب الكتريك زوينه. هاد لي كوسام 7 اورو 99 ستيل هكا زوين. كاين هادو اون بروموسيون بوتي مارسيي جيل دوش 2 اورو 59. فاب 1 اورو 55. كاين هذا شولدرز دور 2 اورو 93. انسير 2 اورو 39. واشيش 79 سنتيم كبيره.
فوالا البنات سايتي تو الجوله ديال النهار ديال اليوم. كنتمنى تكون عجباتكم وتدعموني كما العاده بلي لايك ديالكم بلي جيم بلي بارطاج. وإلا كانت هذه اول مره اشتركي بالقناه وكذلك فعلي الجرس باش توصلي بالجديد. والى الجوله القادمه والى الفيديو القادم ان شاء الله. السلام عليكم.